السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله كلشي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنشاركوا معكم شوية المعسلات ان شاء الله. رمضان ان شاء الله، باذن الله، الله يبلغ لنا رمضان ان شاء الله. يلا ندربوا شي شوية عليهم ما بين ما يوصل رمضان ان شاء الله. غنبداو الفيديو ديالنا والنهار ديالنا ان شاء الله باذن الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انتم المتتبعين ديالنا، عندي كي نص كيلو ديال الكاوكاو، نص كيلو ديال الكاوكاو اللي خديتو هذاك الصغير، هذا راه صغير، واخا كيبان لكم بحال هكاك في الكاميرا كبير، هذا صغير الصغير كيجي شوية بنين، كيجي شويه. انا احسن عندي من داك الكبير، ما كنبغيش صراحه. هذا الصغير كيجي بنين وزوين. عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، كناخدو كنمسحو مزيان وكنديرو في الفران كنقليوه. ملي كنقليو كنقشروه، ما كنقشروش كله، كان تقريبا اغلبية قولي كنخليو منه شوية بالقشور ديالو. ملي كنقليو داكشي كنخرجوه، كنقشروه، كنسفوه بديك سميتو باش ما يبقاش فيه ديك سميتو ديالو، ديك القشور ديالو. صافي، من تما ديك الساعة كنخليوه شي شوية يبرد ان شاء الله، حيت خاصنا نحيدو ليه داك القشور ما حدو سخون. الا ما حيدناش ليه داك القشور ما حدو سخون راه شوية ما كيبغيش سميتو. كنسفوه صافي، كنخليوه شي شوية كيبرد، كنطحنوه. هنا المتتبعين ديالنا معنا الماكينة كتشد ليا في الجناب، خاص كل مرة خصني نحيد سميتو نحركو، خاصني نحركو باش يتطحن كامل، باش يجي كلشي طحنه وحده، باش ما يجيش داك الفوقاني مهرمش والاخر مطحون بزاف. ايوا هنا كنطحنو سميتو الكاوكاو ديالنا حتى كنطحنوه مزيان. واحد جوج طحنات طحنتهم مزيان حتى طلق الزيت ديالو. واحد الطحنه خليتها شي شوية شوية مهرمشه. هنا غادي ان شاء الله باذن الله غادي نخويو في واحد الاناء. غادي عندنا واحد الصفر ديال البيضة، عندي واحد جوج معالق اولا جوج معالق ونص على حسب كل واحد الحلاوة اللي كيبغي ديال السكر glacé. مولفه صراحة كنطحن معاه سنيده، ولكن السكر glacé بحال هكا احسن. عندي واحد المعلقة ديال الماء ورد، عندي واحد 3 المعالق ديال الزبدة على حسب، حيت انا عندي كاوكاو مطحون مزيان، هذاك الشيء علاش ما غاديش نكثروا ليه ليدام. الا خاصني شي شوية راه باقي واحد المعلقة تما غنزيدوها ليه، باقي واحد المعلقة تما غادي نزيدو ديال الزبدة. الا خاصنا غادي نحركوه مزيان، الا خاصنا شنا شي شوية سميتو راه غادي نزيدوها ليه. هنا المتتبعين ديالنا غادي ناخدو معلقه ونص ديال القرفه، وعندنا واحد شوية ديال هنا معلقه ونص ديال القرفه، وعندنا واحد الراس ديال المعلقة ديال مسكه الحرة، راه درتها مع السكر glacé، نسيت ما درتهاش، ما خليتهاش بوحدها حيت قليله غير شي شوية كيك، ها واحد شوية، حيت هي زعما بغيتي ديروها ديروها، ما بغيتيش ديروها. بالنسبة للمبتدئات ما متعلمات راه ما كندويوش عليهم، بغيتي ديروها ديروها، ما بغيتيش ديروها ماشي ضرورية. هنا كندير واحد معلقه شي شوية ديال الماء ورد، حتى هو اللي بغى يديرهم يديرهم، اللي ما بغاش يدير الروح ديال الورد. انا صراحة هنا درت الروح ديال الكاوكاو ديال سميتو ديال الكاوكاو، جا غزاله، جا زوينة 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 بزاف. واللي بغى يعبر كيدير معاه الروح ديال اللوز، ولكن صراحة كتعجبني انا البنه ديال الكاوكاو ديال الكاوكاو ديال اللوز ديال اللوز. هنا غادي نخلطو، اللي بغى يدير ليغا ولا اللي بغى يخلطو بيدو يخلطو ماشي مشكل. اذن كيأذن. هنا غادي نخلطو جيدا ان شاء الله، تنخلطو مزيان المكونات كلهم يتخلطوا مع بعضهم. وديك الساعة راه غادي ان شاء الله نكوروه شوية وحده بوحده، نديرو ليه ديك الكره، نديرو فيه ديك الكره الصغيرة على حسب كل واحد باش غادي يخدم. كاين اللي كيبغي الكرات كبار، كاين اللي كيبغيهم صغيورين. انا الصراحة كنت بغيت نديرهم صغار على هكا، هادشي دابا اللي درت كنت بغيت نديرهم صغيورين كيجيو فنين ومقرملين وزويونين، ولكن ان شاء الله ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله. عاد ديك الساعة ان شاء الله عاود غنعاودوهم ان شاء الله مرة اخرى ملي غيقرب ان شاء الله رمضان، الا كتب الله تبارك وتعالى. الله يبلغ علينا ان شاء الله رمضان، والله يبلغ علينا ليلة القدر، والله يكمل على جميع المسلمين كاع اللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو، الله يكمل عليه، والله يعطيكم ما ناويين في خاطركم، والله يدخل علينا ان شاء الله هاد العواشر ان شاء الله جايين ان شاء الله بخير وعلى خير. دابا كنجربوا على حسب كاش بحال هكاك، ولا تزيد مازال تزيد ليه مازال الزبدة ولا على حسب. جاني انا مزيان بحال هكاك. هاني دابا الكويرات ديالي كاملين كورتهم. عندكم من نص كيلو ديال الكاوكاو كيجي معاه نص كيلو ديال. هنا غادي نغطي شوية، واخا كنت مغطيه غادي نغطي بواحد الميكه حيت الحال بارد، كاين البرد بزاف، وملي مع البرد بزاف كيقصحوا، كيبقاو الكرات قاصحين مع الزبدة كيتجمدوا، والورقة حتى هي كتقصح. راكم شفتوها، يلا جبتها راه باقا سخونة، باقي عرقانه في الورقة ديال سميتو في الميكه ديالها، ولكن الجناب ديالها شي شوية بانوا ليا من عنده هو ما كيدهنهمش، كيدهن غير ديك الوسط صافي، كتبقى بحال هكاك في الجناب سميتو. الجناب غنحيدهم ليها ماشي مشكل. المهم انا جاتني نص كيلو ديال الورقة مع نص كيلو ديال الكاوكاو قد قد. جاونا هاد الجناب هادو كيجيو شي شوية قاصحين، ما كيجيوش سميتو، غنحيدهم ليها. حيت ملي كيكونوا قاصحين اللهم يتحيدوا حسن. كنقادو الورقة ديالنا وداكشي، كنحيدو كاملين داك الجناب اللي قلت لكم كيجيو قاصحين، كنقادوهم. كنقطعوا الورقة ديالنا صغار وكنديرها في الميكا باش ما تكرمش، حيت في ساعة كتكرم، في ساعة كنخليها طريف باش كنخدم. داكشي الاخر كنديرو في الميكا باش ما تكرمش لينا ان شاء الله باذن الله. وهانتوما دابا غادي نديرو بريوات ديالنا شوية بشوية، راه غنتقل شوية يديا بالنسبة للمبتدئات، ونتمناهم الله تبارك وتعالى كل واحد يكمل عليه، كاع اللي كيتمنى شي حاجة في حياته الله يكمل عليه ان شاء الله باذن الله. صراحة مع داك الروح اللي درت ليهم ديال الكاوكاو جاو بنانين. وخا صراحة بيني وبينكم راه شوية مع هاد البريوات راه كيغلبوني شوية، ولكن جاو زوينين. اللي عليها العمدة هي البنه. هنا سالينا سميتو ديال البريوات ديالنا. هنا غادي نقليوهم. درنا الزيت، درنا نص لتر ديال الزيت، صراحة ما درناش بزاف، نص لتر كافي باش ما توحين صافي. الزيت الا بلاصة قليتي فيها مرة ما غاديش تبقى مازال، ما غادي تلوحيها، اللهم ديري القياس ديالك. انا درت فيه نص لتر ديال الزيت، قليت فيها البريوات ديالي، وغادي ندير داك العسل ان شاء الله اللي شاركت معكم ديك ان شاء الله اللي شاركت معكم العسل ديالي اللي غادي ندير. غادي نشوف ديك الساعة ان شاء الله. ولكن تبارك الله جا غزال العسل اللي صوبت هاد المرة، جا زوين، جا غزال تبارك الله. الله يعطيكم الصحة والله يعطيني الصحة حتى انايا. هاد المرة ملي شاركتو مع المتتبعين ديالنا راه جا زوين، راه قلتها لكم في الاول، قلت لكم كيما جاني راه غنشاركو معكم، ولكن الصراحة انا وريته لكم راه جا غزال زعما العسل، الصلاة على النبي، الحمد لله والشكر لله. هنا غادي نقصو على سميتو ديالنا باش ما يتشوطوش لينا، خصهم يطيبوا ماشي يتشوطوا، حيت هذيك الورقة الا جاب الله جهدتي عليهم هذيك الورقة لداخل ما كطيبش مزيان. كنقصوا عليهم شوية حتى كيطيبوا على خاطرهم، وغادي نديرهم ان شاء الله في العسل ديالنا، نغطسوهم في العسل مزيان. عاد ديك الساعة ان شاء الله نهزوهم، ديك الساعة نديرهم شي حاجة باش يسقطروا، شي شبيكه، شي حاجة على حسب. كنقول لكم ديما ما تنساوناش معكم قناة ام عثمان، اللي ما مشتركش في القناة اشترك ان شاء الله باذن الله، اللي دخل يتفرج الفيديو يكملو. وكنقول لكم شكرا بزاف، وانا كنحب ديما كنقول لكم احبكم في الله، ديما كنقول للمتتبعين ديالنا المشاهدين ديالنا اللي دخل يتفرج في الفيديو الله يخليه الوالدين يدير لي like، واللي ما مشتركش يدير الجرس. الا كان شي تعليق زوينة بحالكم ما كرهناش، شكرا بزاف، ولا داكشي فيه الاجر. وكنقول لكم شكرا بزاف، انتم معنا وحنا معكم حتى يسالي الفيديو ديالنا ان شاء الله باذن الله. تعاليق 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 و commentaire، les likes les likes les likes les likes. هنا خلينا واحد الجو واحد النص ديالهم، وغادي نخويو عليهم العسل، غادي نخليهم يطيبوا شوية في العسل يطيبوا مزيان. عاد ديك الساعة ان شاء الله غادي نهزهم ونديرهم في الشبيكه باش ان شاء الله يسقطوا ديك الساعة. جاو زوينين، جاو مبرمين، جاو واعرين صراحة، والله ما شديتكم فيها زعما فيهم زعما جاو زوينين صراحة. وانتم معنا ان شاء الله باذن الله، ما تنساوناش ب les likes المتتبعين ديالنا، ما تنساوناش ما تنساوناش، وداكشي كيبقى ديما كيما كنقول لك، كيبقى داكشي غتعاود ديما داكشي كيفوت. وكنشكركم بزاف، شكرا على الناس الجدد اللي تضمنا معنا في القناة، شكرا على التعليقات ديالكم الزوينين. وانا غادي نقول لكم ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. كنقول لكم شكرا شكرا، bisous bisous، احبكم في الله. كما كنقول لكم ديما، كما كتقول لكم ديما قناة ام عثمان راه ديما ان شاء الله باذن الله. كل واحد اللي كيتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه، كل واحد اللي بغى شي حاجة في الدنيا الله يعطيها ليه. وكنشكركم بزاف، والسلام عليكم.